مالك الوالدة مع رحيمو؟ غواتكم منين كيتسمع؟ امالكم هاد الزكا ديالكم ما غاديش يتحد ولا؟ الله الله ولدي، ما كناش كنضابو، كنا غير كنهضروا وصافي، ومجمعين ومقشبين مع بعضياتنا وصافي. كنا كنهضروا بزاف، داكشي علاش. كاع داكشي اللي كنتو منوضين غير كتهضروا. ايوا ما عرفت هادشي ديالكم ما عرفتي متى بغا يسالي. اشوف يا الوليدة، نبغيكم كلكم تكونوا من مورا العشاء مجموعين باش نحيدوا هاد المشكل. والله الا حنا جينا باش نفوجوا ولا باش نلقاو هاد المشاكل قدامنا. الله الله ولدي، ما كاينين لا مشاكل لا والو. اش هاد المشاكل اللي بانوا لك؟ غير كنهضروا صافي وكيبان لك. اسمح لي اسمح لي يا ولدي، حمان اختك رشيدة راه كتعيط ليا نشوف اشنو بغات وغادي نجي. ايوا غير تهربي تهربي يا الوليدة، غير تهربي. المهم انا هضرت معاك هضره وحده وما نعاودهاش. صافي صافي يا ولدي صافي، راه قلتي الهضرة ما غاديش تعاودها. ماشي حنا دراري صغار، ياك قلتي من مورا العشاء صافي ان شاء الله. امي اما حونا نعيط لك، اتكلمي تكلمي لخالتي عيشه، راه من الصباح وهي واقفة تسنى فيك عند الباب، عييت معاها دخلي دخلي ما بغاتش تدخل. اش بغات عضي هادي عاوتاني صابحه عليا على الصباح. ايوا زيدي زيدي قدامي تنتيا. امالها ماما شنو دارت لك السيدة؟ بغيتي تقطعي معاه كل شيء؟ والله الا انت باغا الواحد اللي يجي يطلع عليك تبداي ليه. ايوا سيري سيري شوفي السيدة، راه من الصباح وهي واقفة تسنى فيك. سكتي عليا سكتي عليا طنطيا، بقات ليا غير هاد خايتي اللي بقات ليا في الحساب. وتشوفي خوك حمان قال لك من مورا العشاء كل شي تجمع. ملي قال لي هاد الهضرة يا بنيتي كل شي ولا كفيه كيترعد. شوفي شوفي الرعده والخلعه اللي ركبتني. ايوا مالك يا امي، علاش غادي تخافي؟ ياك انتي كتقولي ما درتي حتى شي حاجة. ايوا اللي ما دارش ما كيخافش وما كيترعدش ولا لا؟ اواه واه بنتي، اللي ما دارش راه ما كيخاف ما كيترعد. ولكن ديك الصفريطه راكي عارفاها كيف دايرة. اما اللي تهضر كل شي بقى حال فمو، بحال امك لا همك الضبع. ايوا خليني نشوف هاد اختنا هي شنو بغاتني نمشي لعندها. اواه واه ماما، غير سيري شوفي خالتي عايشه هي الاولى اشنو بغات واجي نكملوا الهضرة. ايوا زيدي يا عايشه، مالك حشمتي؟ زيدي دخلي زعما الدار دارك ولا لا؟ لا لا فاطمة ما جيتش باش ندخل، اجيت غير باش نقول لك راه جارتنا الباتول الجامعة العيالات دايرة واحد الصداقة. ايوا وصاتني نجمع عيالات الدوار. ايوا دز عندك انتي الاولى. ايوا مرحبا بك الا بغيتي تجي. اودي يا عايشه بقات لي انا غير العراضات. قال لك الضبانه تنضب الصعداد محمودية ديالتي انا. ودي عندي شلا مشاكل وشلا صداعات في الدار. ماشي لله كرحيمو قدرة منوضينها مشابكينها يا عايشة مشابكينها. تشوفي الصداعات اللي عندي في الدار، غير خلى على الله وصافي. هي كي هالمرأة مع راجلها، ايوا خليهم يتصادعوا حتى يوقفوا. راكي كيما كيقولوا راه المرأة ما تفوت الراجل والراجل ما يفوت المرأة. خليهم يغوتوا تي يعياو. واه راه ما يفوتوش بعضياتهم، الخيبه هي لا تدخلوا بيناتهم العائلات. واه ياك عايشة ياك بحالا قال لك المعنى عليك يا حاضر عينك، كتمعني عليا وياك. ايوا يا عايشة راه ماشي غير بقات غير مع راجلها، راه دارت ليا انا. واه. وتشوف كيف دارت ليا. اكون بقات غير مع الراجل راه الدعوة سالكة، او دازت ليا حتى انا. واش حساب لك هي سويهله؟ اودي يا من راه داكشي عندك غير بالمقلوب. هي المخلوقه راه الله يعمرها دار، واه انتي اللي ما كتحمليهاش. واش يحسب لك يا امنه غادي ديري هادشي غير ليها هي؟ راكي كضري حتى ولدك، غيجي واحد الوقت والله ما يبقى يدخل لك للدار. ايوا تفكريني في هاد الهضرة. ودي عايشة يا بدا. واش يحسب لك انا بقيت شتا ولا خرج قبل وقيل الفجار. واه ملي قلت لرشيدة فينا هو قالت لي راه زاد حتى الفطور ما يفطر. اش واش ملف قدر يخرج بلا فطور ولا؟ واش حنا كرهنا يا عايشة لهنا ولا؟ ودي الصقعة الصفريطة كي ناضت. حساب ليها هي اللي كاينه والله. انتي كتشوفي انتيا باغي يتزوج عليك الراجل قلتي شي حاجة. بنات الناس راهم ظاهرات على وجوههم، ماشي بحال هاد الصفريطه اللي عندي بغات في من تشد. يا منى اش قرب رحيمو ليا. وكون ولدت انا كون ولدتها هي الدريه راه قرينت بنتي. الدريه مازال صغيرة، قرانا ترى مازال مخنتات في دار باهم. اواه وسمعي نقول لك، نتوما بغيتو ديروا السبه بالدراري، لا بغى الله يقطعهم تاع على هاد المراة اللي جاية راه يقطعهم. راه انتو داكشي ديال الله ما عرفتو السبب فين كاين وما عرفتو الخير فين كاين. اواه يا منى راه هذيك بنت الناس راه بحال الجوهرة. واه ما كتأدي حد، ما كنسمعو صداحة. والله يهديكم وصافي. يا سبحان الله، الهضرة اللي تقول هي تقوليها انتي، ياك ما انتي اللي محفظاها. اسمعانا نقول لك عايشة، انا عارفك مرا مزيانة وتبغى الحق وحقانية، ولكن بعض من عروستي وبعض من المشاكل ديالنا. الا بغيتي تبقاي جارتنا وعزيزة علينا تبقاي جارتنا دايما، بعض منا وبعض من هاد المشاكل. بغيتي تجي في وقت الفرح مرحبا، بغيتي شي حاجة مرحبا، ولكن المشاكل ديالنا تبقى في دارنا، اما نبغيش شي واحد يتدخل فيهم. سمعتيني ولا؟ واه انا حقانية والحق نقول واخا فبا. وزيدون انا رحيم وما كنقول لها تا شي حاجة، بالعكس نرجع لها عقلها. ايوا قولي لي دابا واش غادي تمشي عند المراة؟ الله الله ما غاداش نمشي. فين هي القانا اللي غادي تمشي وتجلس تنشط؟ لا لا شوفي بلاتي نجيب لك واحد القالب ديال السكر. ايوا وقولي للعيالات والله يهزوا الفاتحة يدعوا معايا، يهز عليا هاد المخلوقه يبعدها عليا، راه قد هرتني في صحتي. سمعي نقول لك، انا ما جيتش باش ندي القوالب وباش نزدعاوي. وهذيك المخلوقه اللي بغيتي تدعي عليها عندك هذيك الدعوة اللي باغا تدعي عليها تهزتها للسما وتخبط عليك. واه صدقتي تاتي ما ساهلاش. ايوا زاكي عليك، خليني نمشي. بسلامه عليك هاد الساعة، خليت لك الراحة.